السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم إلى قناة ومدونة إلكتروتكنيك 01. اليوم سنتكلم عن منتوج وصلنا كأعرف تماما ما يوجد داخل ومن أين هي شركة، ولكن يوجد شيء مكتوب هنا ترون يستبلك. أظن أنها هي سماعة بلوتوث، وسنقوم بفتحها كما ترون. مزقت كل شيء. يوجد كل الزهر، تمام. وهذا باللغة كما ترون. ورسم فيرسيون بلوتوث لو باور. وهنا الباتري كاباسيتي وركينج. المسافة التي يمكن أن تستعمل هذه مع الهاتف 12 متر، 12 متر. والفريكونس 2.4 جيجا هرتز. باتري كاباسيتي 65 ملي أمبير. أيضا ستاند باي تايم، تبقى تعمل هذه السماعات 100 ساعة كما ترون، 100 ساعة. continuous working time using Earbuds المهم. ويوجد أيضا كيبل الشحن هنا كما ترون. يمكن شحن السماعات من هنا. وسنقوم بفتح هذه السماعة. يا هذا مرحبا بك عزيزتي. قلت لكم من البداية أنك يمكن تشغيل هذه السماعات لمدة 100 ساعة. ومدة هنا هي. باتري كاباسيتي 65 ملي أمبير. وهذا يستعمل ك باور بانك. يمكنك أن تقوم بشحن هذا الباور بانك، وعندما تنتهي من، وهذه أيضا عندها باور بانك في الداخل، أي يمكن شحنها وتقوم بشحنها مباشرة هكذا. عندما تنتهي هذه السماعات من الشحن، أي عندما تنطفئ، يمكنك وضعها هنا وستشحن مباشرة بهذا الباور بانك. وسنقوم الآن بتجربتها في الهاتف ونخبركم. كما ترون الآن قد تم إشعالها، لأن ضغطت على هذا الزر، سأضغط على الفوكس. ترون جيدا كما ترون الآن.
ما سأفعل لكي تعرف أيضا. سأقوم بترك يدي قليلا لكي ينطفئ. سأعيد الكهرباء لكي تروا ما يمكن. قد انطفأت. ستترك يدك قليلا لكي تقوم بالتشغيل، وتترك يدك قليلا لكي تقوم بإطفائها. أتمنى أن هذا الفيديو نال إعجابكم، ولا تبخلوا علينا بالضغط على زر لايك والاشتراك في القناة وتفعيل خاصية الجرس لتتوصلوا بمزيد من الفيديوهات على القناة. ورابط شراء هذا المنتوج تجدونه في الوصف بسعر مميز جدا وتخفيض رائع من موقع جيربست. أتمنى أن هذا الفيديو نال إعجابكم. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بيس.